يقع المسجد الأقصى المبارك على تلة في الزاوية الجنوبية الشرقية من البلدة القديمة في القدس، داخل سور على شكل مضلع غير منتظم تبلغ مساحته حوالي 144 ألف متر مربع. عندما نقول المسجد الأقصى تختلط الأمور في الأذهان بعض الشيء، هل هو البناء ذي القبة الذهبية أو البناء ذي القبة الرصاصية؟ غير أن المسجد الأقصى أو الحرم القدسي الشريف يعتبر كل تلك المساحة مشاهدينا الموجودة داخل السور، ويحوي داخله العديد من المصليات أكبرها مساحة الجامع القبلي ذي القبة الرصاصية، ويقع جنوبي الحرم باتجاه القبلة، ومن هنا جاءت تسميته. أما الجامع ذي القبة الذهبية كما هو معروف هو مسجد قبة الصخرة الذي يعتبر أقدم بناء إسلامي بقي محافظا على شكله وزخرفته. إضافة إلى ذلك يحوي الحرم القدسي على عدد من المصليات الأخرى المتواجدة فوق وتحت الأرض. يطل المسجد الأقصى من الجنوب على الزاوية أو المكتبة، تليها قرية سلوان الفلسطينية. من الشمال تقع حارة حطة وجزء من حارة الغوانمة، ومن الشرق يصبح سور المسجد هو سور القدس القديمة الذي يطل على باب الرحمة ثم وادي جهنم وجبل الزيتون. أما من الغرب مشاهدينا فيطل الحرم القدسي على باب السلسلة وسوق القطانين وباب الناظر، إضافة إلى باب حارة المغاربة. وعادة ما تتم الاقتحامات من قبل المستوطنين للمسجد من هذه الناحية، حيث يقتحمون باب المغاربة أحد أبواب الأقصى 15 لقربه من المنطقة الاستيطانية. حال دخولهم الحرم يقومون بالدوران في ساحاته من الجهات الأربع بمرافقة أفراد الشرطة الإسرائيلية بالتأكيد، ليخرجوا من باب السلسلة الواقع داخل أسوار البلدة القديمة لمدينة القدس. ويحاول المستوطنون أن يقتحموا باحات المسجد الأقصى خاصة في المناسبات الدينية التي يحتفل بها الفلسطينيون.